كاين ما يتقال في رمضان، كلشي باين وكلشي واضح. كل الوجبات ديالك 5 الوجبات ديالك نقيه. لونطرينمون ترينيه مور الافطار. الا كان فيك الشحمه تريني شويه ديال الكارديو قبل الافطار. I'm building. السلام عليكم، كميشه كي دايره؟ كلشي بخير. فلوق جديد، رمضان مبارك. واخا جات شويه معطله، خصني نقاد البرنامج ديالي، لا بالنسبه للتدريب ولا بالنسبه للماكله، ونشوف الحركه فين غادا، واش جا معايا البروغرام. دابا تقريبا 5 ايام، كلشي بخير وعلى الف خير. هذا الفلوق غنوري لكم الروتين اليومي ديالي، وما غنهضروش بزاف قبل الافطار، هي كترمضن. انا برويطه غنتسخروا شي شويه شنو خاص الدار. باقي الاذان شي 4 السوايع. احنا جالسين كنتهواو شي شويه. دابا المشكل في رمضان ماشي المساله ديال القوه، ما كايناش قوه، كاينه، ولكن كتحس براسك بحال شي ورقه خفيف، وعاوتاني ما كتحكمش في الوظائف ديالك الطبيعيه، هي كتنرفز. هادو راهم مع السهاري. غادي وكتخايل شنو غتاكل وشنو غتدخل وباش غتبدا وباش غتسالي، ولكن الا قمعتي الشهوات ديالك وعطيتي الجسم ديالك الا اللي كيحتاج، انت هو الرابح. ولكن صعيب باش تشد راسك مع الشهوات. كندخل الكربوهيدرات غير الرز، بطاطا، الشوفان، صافي. بالنسبه للمصادر ديال البروتين كندخل الدجاج، الحوت، اللحم والبيض. اللي فروي ما كناكلش اللي فروي. بالنسبه للمصادر ديال الفات، الصفر ديال البيض. ولكن اليوم تشهيت واحد البانكيكه، قضيت المسائل اللي خاصني. غندير الاول واحد الدوش باش نفيق شي شويه ونساليو مع الوجبات. رجعنا لكم من جديد. الأذان باقي له 5 دقائق 6 دقائق. وجدت الوجبات ديالي، ما درتش البانكيكه، خليت الوجبات ديالي كما هما 5 الوجبات. مالك كدوخ على بنادم انت كتقول 5 ديال الوجبات، حيت انا ما كنخلطش في الماكله ديالي، كناكل داكشي سريع الامتصاص. احسن وجبه، ماشي احسن وجبه اللي كنتشهاها انا، احسن وجبه الجسم ديالي هو الرز البسمتي، سريع الامتصاص وسريع الهضم، والسمك الابيض سريع الهضم وسريع الامتصاص. 45 دقيقه ساعه كيتسالى الهضم، بامكانك دير وجبه اخرى وكتاكل تما وكتجوع تما، على عكس الا سعفتي الشهوات ديالك ديال الحريره الشباكيه، دوق منا ودير منا، لا غير ندوق لا غير ندوق، صافي كتسد لك الشهيه وما كتاكلش بزاف ديال الوجبات. عندك 8 السوايع، بامكانك تاكل 5 ديال الوجبات. كيودن مع 7:30 9:30 11:30 1:30 3:30، وغتاكلهم وغيكون فيك مازال فيك ما ياكل. المهم انا دوزت واحد 5 ايام ما كاينش عسر الهضم، ما كاينش الكرشي كتنفخ، كناكل داكشي حدو قدو وغير بالميزان. واخا طلعت شويه الكربوهيدرات كنلعب على الكتله، زدت واحد 2 كيلو، بين 2 و 3 ديال الكيلو، لانني منضبط في الاكل ديالي. اغلبيه كيدوخ شنو غياكل في رمضان، شنو غياكل قبل التدريب، بعد التدريب. خلي الوجبات ديالك عاديه كما هي في الايام العاديه، صافي. هذا ما كان. انا ما كنشرب حريره، ما كناكل شباكيه، ما كنخلطش في الماكله ديالي. بغيتي تعوض الحريره باللاصوب ديال الخضره، هذه زوينه، ولكن ما تشربش 2 ولا 3 ديال الزلايف ديال الخضره، غتنفخ لك الكرش وغتعمر بزاف ديال لي فيبر، وغيكونوا مشاكل في لي غاز وفي الهضم. خليه واحد لا كونتيتي صغير. النصيحه الاولى في هذا الفلوق،
ما تخلطش في الاكل ديالك، كيكون فيهم غير جوج ديال المصادر ديال الكارب والمصادر ديال البروتين. الفات خليه في الوجبه الاخيره باش تقليك الهضم وتقليك الامتصاص. بالنسبه لي فيبر والفواكه خليهم قبل بشي وجبه بشي نص ساعه ولا 45 دقيقه باش ما تخمر ليكش الماكله في الاستوما ديالك. وبالنسبه للحليب والمشتقات ديالو من الاحسن الامتناع عليه، لانك تخلي الماكله مخمره في الاستوما اكبر وقت ممكن. كتمشي للمصران كتخمر لك تما، كيسبب لك الغازات. بعد على الاختلاط وبعد على السكريات وبعد على الحليب والمشتقات ديالو وعدم الاكثار في الخضروات. الوجبه الاولى ديال الافطار عندك هنا الحوت بيض والروز بسمتي، جوج سوايع مور الكفته ديال العجل والروز بسمتي. موراها كناخذ السالمون الروز انتيغرال وشويه ديال الهليون. موراها كناخذ البطاطا حلوه مع اللحم. والوجبه الاخيره كناخذ مخلط فيه الروز انتيغرال والبطاطا والدجاج والهليون. نستناو الاذان ناكلوا الوجبه الاولى. الوجبه الثانيه وغنتلاقاو في لاصال ان شاء الله، ونكملوا على بعض النصائح اللي جات لي البال باش نشاركها معكم. نديروا الحصه ديال الشولدرز، حصه غتكون مفرقعه وغنطلعوا واحد البومب زوين. ومعكم راعي الابطال سي ابراهيم. اخوك يضرب الشيشه وكيقول لك ما تشريش بروتين. كيقول لك ما تشريش بروتين خايب، شيش على التريني. في اوروبا لي صال كيتسدوا بكري، ما يتعدل اليومش باش يترينيو مور الافطار. بدل لاصال اخويا، راه كاينه واحد لاصال ديال 24 ساعه، تكون عندك لاكارت ودخل وفوق ما بغيتي تدخل. الا ما عندكش لاصال ديال 24 ساعه تريني قبل الافطار، ولكن الاوزان قلال والراحه بزاف، بحال داكشي ديال الترويض. لاصال مسدوده صاحبي. كيفاش مجدود عاد؟ بلاتي انا من المخيا. سير اخي ابراهيم سير. الاقتحام. وإلا بغيتي تطلع الفورمه. الحمد لله ليك ليز بزاف ياك. سير اخي دارك. الله يحفظك الله يحفظك، بارك الله فيك. السلام عليكم. غنوجدوا المسائل ديالنا، داكشي ديال لي كومبليمون. انا لي كومبليمون ما بدلتهمش، كنستعمل لي فيتامين ديالي وكنتهلا بزاف في المعادن، الاملاح المعدنيه، بوتاسيوم، مغنيسيوم. الوجبه كنجيبوا الوجبه ديالنا مور التدريب. علاش؟ حيت حنايا كنلعبوا دابا على الوقت. كلينا وجبه قبل التدريب، صبرنا ساعه تهضمت مزيان، دابا غنترينيو ساعه وغناكلوا الوجبه ديريكت، ما نضيعوش الوقت حتى تمشي للدار وتوجد راسك. هو اخويا ابراهيم حتى هو وجد الوجبه ديالو. هي الوجبه عندنا هنايا الروز كته وبيتشوغا ديال البويو. المهم خص الواحد يلعب على الوقت. عندك الوجبه في كل جوج سوايع، ما تضيعش وقتك في القهاوي ديالاش الشيشه ديال الشيشه. I'm so sorry, say it one more time. Do you feel my love? I know you're mine. I'm so sorry, say it one more time. Do you feel my love? Can you ever get enough? I'm so sorry, say it one more time. Do you feel? Turn up the bass and make them. We mash up the place, turn up the bass and make them. We mash up the place, turn up the bass and make them. We mash up the place, turn up the bass and make them. We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. How we ablaze the fire, make it burn them. We
mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday. Viene va. Una, dos, tres, cuatro, cinco, seis. جبد مزيان مزيان Muy bien. Ser. جبد مزيونة واعرة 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 جبد مزيان مزيان هايدك واعرة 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 جبد مزيان يعطيك الله الصحة ما شاء الله Muy bien. Respiración. Ser. Muy bien. Muy bien, بطل. ما شاء الله ما شاء الله. Muy bien. Muy bien. Sí. Yeah. يلا برونشور. واحد الاتليت ميريكاني برونش وورن كان كيدربو جورج فرح فوتوكوبي نصيفطو ليك. جبد جبد جبد
تما مقاتل والله العظيم انا الجهد ديالي خو ياك والله لا راك تما والله سير بس خويا ابراهيم راه قديم من الحداده القدام تبارك الله. ديما كنقول خصني نتريني معاه وهو ديما كيشوفني في الفيديو كيقول خصني نتريني معاه. دائما كنقول هاد الخانه هاد الزنقه اللي كيخرج فيها واللي كيدخل فيها كنجوز منها انا ما كتبتليش نتلاقى معاه ما يتلاقاش معايا. وفي كنشوف فيديوز ديالو كنشوفهم في الدار. ملي كنكون في الدار كنشوف فيديوز ديالو كنقول هاد الخانه هذا راه في الحومه ديالي كيعمل فيديوز. ايوا كتابس هاد المره هادي قلت راه ما عرفتليش وما غتكونش اول مره اخر مره ان شاء الله. نسالي الكومبيتيسيون ابراهيم اخويا لونطرينمون ابراهيم فارس نتلاقى غير مع الوحوش ان شاء الله يا مش حاجه جديده ودائما الشهر دابا شاء الله. عندنا الشيشه اسمح لي سيد الله الشيشه. رمضان مبارك الله يدخلوا عليكم الصحه والهنا وبيبان المغاربه ديالنا كاملين والدراري اللي كيعجبها كمال الاشام دائما يد في يد وهادشي اللي كاين ان شاء الله نمشيو لقدام. وتحيه لكميشه تحيه للمتتبعين تحيه للعائله ديالي الكبيره من طنجه القويره. المهم مورا التدريب كناخذوا واحد 2 كبسولات ديال الزيت ام وكناخذ الفيتامين سي واحد كبسوله ديال 1000 ملغ وكناخذ واحد سكوبه ديال البي سي ا جلوتامين باش يعاوننا على الريكوبيراسيون. هاد الشيكر فيه بوتاسيوم مغنيسيوم كالسيوم وفيه حتى الصوديوم. وعندي هنا الوجبه الثالثه الرز بسمتي مع الكفته ديال العجل. المهم ناكلوا هاد الوجبه ونتلاقوا في الدار ونكملوا على الموضوع ديالنا الخاص برمضان. ودابا مع الوجبه الرابعه وما قبل الاخيره اللي فيها السالمون الهاليون والروز الكامل اللي فيه شويه ديال لي فيبر. الفيلم كامل طالع على التغذيه والنوعيه ديال الاكل والطريقه ديال الاكل والتوقيت ديال الاكل. اختار الاكل يكون سهل الهضم وسريع الامتصاص. شحال غتخلي بين الوجبه والوجبه 2 السوايع الا اختاريتي الاكل ما مخلطش. مثلا هذوك الوجبات اللي قبل التدريب واللي خصك تاكل وتمشي تريني ديريكت الرز البسمتي والحوت هو احسن حاجه. ملي كتخرج من لاصال ماشي مشكل تاخذ الرز انتيغرال ولا بطاطا ولا اللحم صافي كيكون عندك الوقت الكافي باش تخلي 2 سوايع كتاكل الماكله ديالك عاديه دجاج بطاطا رز كامل اللحم واخا كيتعطلوا 2 السوايع في الهضم عندك الوقت الكافي. ما خصكش تخلط الفواكه ولا الحليب ولا اي حاجه مع داك الرز البسمتي مع داك المصدر ديال الكربوهيدرات ولا المصدر ديال البروتين باش ما يتقليكش الهضم. دوز ديك 2 سوايع ولكن مازال الماكله كتهضم. خصك تختار الماكله ديالك تكون نقيه وما فيهاش بزاف ديال التخربيق. الاغلبيه كيخافوا من فقدان العضله في رمضان. راه ماشي اجي وفقد العضله ديالك. بالنسبه لذاك الواحد كيبان صغير ودوك التيشورتات كيبانوا كبار عليه هذيك المساله غير ديال فقدان السوائل من الجسم. نهار ولا يومين كتسترجع غير نهار غير الصباح كتكاربي مزيان كترجع الماء ديالك كترجع للحاله الطبيعيه ديالك كترجع الكتله كما كانت. هي الفقدان ديال السوائل هذاك هو السبب. واش يمكن لي نزيد الكتله العضليه في رمضان؟ الكتله العضليه ما كتحددش في نهار ولا في سيمانه ولا في شهر. هذاك برنامج ديال عام كامل. في رمضان ولا من غير رمضان صعيب عليك تزيد عضله في الشهر. عنده العلاقه بالعام ديالك والنظام الغذائي ديالك والتدريب ديالك. ماشي حتى كيجي رمضان وكدير واحد البرنامج كما كان البرنامج اللي درتي وكما كانت الكميه ديال الاكل اللي درتي ما غنقولوش راه غتكسب كتله عضليه. حيت هذا الشيء كيتحدد بفترات
وبرنامج ديال 6 شهور عام. يمكن نقولوا نزيدوا الوزن، يعني الضخامه بصفه عامه، تزيد الكارب، وهذا كيحدد على حساب النظام الغذائي اللي كان قبل. الا كنتي كتدخل سعرات حراريه قلال قبل رمضان وجا رمضان زدتي في السعرات الحراريه، يمكن نقولوا هنايا غتزيد الضخامه. والعكس صحيح، واش يمكن لي نفقد الوزن ونحرق شحمه في رمضان؟ يمكن ليك تفقد الوزن ويمكن ليك تحرق شحمه في رمضان. اذا كان عندك سعرات حراريه كثيره قبل رمضان وجا دخل عليك الشهر الكريم ونقصتي السعرات الحراريه، راه غتزيد تنقص شحمه وتنقص الوزن. لكن الا بقيتي بنفس السعرات الحراريه نفس الاكل ديالك ما غتنقصش. يعني هذا الشيء مرتبط بالنوع ديال الاكل ديالك والانقاص السعرات الحراريه. ماشي غتقول راه 16 ساعه ما كليتش ولكن كيجي الليل وكتغلق بزاف وكتاكل وكتعمر لك الكرش بزاف، يعني ما انا في نظري ما غتنقصش الشحمه. المهم اللي بغيت نقول لك هو مستحيل في واحد الشهر وانت كتاكل وكتريني غتفقد العضلات. فوقاش نتريني، واش مور الفطور ولا بعد الفطور؟ يعني هاد الاسئله كنتفادى نجاوب عليهم ولا ندير عليهم موضوع. التدريب خصو يكون مور الافطار، لان بغيتي تكسب العضلات وتحافظ على العضله تريني بعد الافطار. الا كانت عندك العضلات صغيره وتجنب الكارديو. اما هذوك اللي عندهم الغرض والهدف ديالهم هو يطيحوا الشحمه، يترينيو قبل الافطار، يدير الكارديو، يدرب العضله قبل الافطار، ولكن ما خصش واحد المجهود يكون كبير. اضعف الايمان خصك تمشي تدريجيا، اسبوع اول اسبوع ثاني حتى كتولف داك الريتم ديال رمضان. الكارديو بالنسبه ليا محيد وانا في رمضان لانني ناشف. بغيت نسترجع شويه ديال الضخامه العضليه ولكن بدون شحمه. الا بانت شويه شي نغيزه ديال الشحمه نقحم شويه ديال الكارديو قبل الافطار 20 30 دقيقه. ملي غتحيد صافي غنحيد الكارديو. يعني الكارديو كنخليه غير واحد السلاح باش نحيد به الشحمه. يعني ماشي ضروري الكارديو قبل الافطار تاكل وترجع عاوتاني تريني كارديو، يعني غتحس شويه بالعياء في الاواخر ويمكن غتفقد بزاف ديال السوائل اللي غيبانوا ليك العضلات ديالك صغارين وما عامرينش، ماشي فول. وهذا ما كان، ونشوفكم في شي فلوق اخر ان شاء الله. السلام عليكم.